السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. C'est Gold Class. Bon، للناس اللي ما يعرفوناش، انا فاتحين في ولاية سطيف، لاصقين في la maison Mobilis تاع ولاد براهم ولا تاع بوعروه. بالنسبة لخدمة التوصيل راها متوفرة لكامل الولايات. دوك خلي لكم les numéros تاعنا تاع التليفون هكذا باش تقدروا تتصلوا بينا وديروا طلبيات تاعكم، طلبيات عبر تطبيق فايبر. so بعثونا في الفايبر باش نريبونديو عليكم. هيا السلام عليكم. السلام. دوك الناس اللي راها هنا، بارطاجيونا الفيديو هذا maximum avec vos amis، vos proches، parce que رانا جيناكم pack جديد spécialement pour garçons. donc كما على بالكم انا دايرين بزاف بزاف تاع les packs في ال magasin. هذا c'est un nouveau pack disponible. donc درنا لكم un pantalon plus pull ب 150 هكذا. donc هذه هي. الناس اللي هنا بارطاجيو، ما نطولوش عليكم بزاف. نعطيكم les pantalons، شحال من couleur فيهم؟ فيهم 4 différentes couleurs. كاين en bleu par exemple، تقدروا ديروا معاه pull كيما هاك. pour les pantalons يلبسوا من 3 سنين حتى ل 12 سنة en principe. les pulls من عام حتى ل 15 سنة كاع، وفيهم les modèles، عندكم فيهم plein d'autres couleurs، عندكم large choix في couleurs façon. سلام، جاوبيني شحال ماش تاع polo. Les chemises ديرو 99,000، راهم en promotion. Pareil par exemple معاك كاين في rouge. Voilà. مساء الخير حبيبتي عبير، مساء النور ام اريج. Enfin لحقتي بينا في ال live، تحية لام اريج و dédicace للناس بومرداس، parce que قبل جات لينا une cliente عزيزه علينا بزاف، donc قالت لي ناس بومرداس. Voilà، donc تحية ليك. نقص دقيقة برك عشان عندنا ثاني في هاد la couleur في الموتارد. En tous les cas حنا نعطولكم باك هكا، c'est des modèles، نتوما دبروا راسكم كي تجيو، نتوما اللي على بالكم، وحنا on est là باش نعاونوكم باش تخيروا حاجة شابه اللي تخرج على وليداتكم. Voilà، نعاودو نفكركم بك ب la taille، les pantalons من 3 حتى ل 12 سنة. Sinon les polos هادوما يلبسوا من عام حتى ل 15. La qualité تاعهم شابه بزاف بزاف هادوما، يعني الحمد لله عندنا بزاف les clients اللي داوهم وكاع كانوا satisfaits و satisfaites وكاع راهم يشكروا فيهم. Donc درناه لكم في pack هكذا باش الناكل يسمى تقدر تشري وتشري لولادها، تكسي ولادها. Voilà، هذه هي l'adresse، ولاية سطيف، لاصقين في la maison Mobilis تاع ولاد براهم ولا تاع بوعروه. مرحبا بكم. J'espère que ما طولناش عليكم. نتلاقاو في vidéo live واحد اخر ان شاء الله في الليل. جبت لكم des robes pour les femmes تاع عيد. Donc في الليل ان شاء الله ندير لكم un petit live هكا جوي 8 ولا 8 ونص، نعطيكم les modèles اللي راهم disponibles، même درنا لهم un très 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 bon prix. هذه. Donc restez branchés، في الليل ان شاء الله راني ندير لكم statut نعلمكم على قداه live. وهذه هي، هيا بالسلامه، ربي يعاونكم.